وتبتدي أحداث الحلقة التالتة لما لينا قالت لباباها إن يوسف اتخطف. طيب ازيكم عاملين ايه؟ لو أول مرة تسمعوني أنا اسمي فاطمة عادل، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتدوسوا لايك وشير لو عجبكم الفيديو، وكمان تتابعوني علشان تعرفوا كل جديد. اللي بيحصل إن فجأة شريف بيلاقي تليفونه بيرن وإن يوسف هو اللي بيتصل بيه، فبيرد عليه وبيقول ألو، بيلاقي حد تاني هو اللي بيكلمه وبيقوله ان يوسف كان عايز يبيع تليفونه، ولكن هو قرر ان هو يكلم والده وقال له ايوه فعلا انت عملت الصح. ولما بيروح له بيقول له يوسف انت ليه عملت كده حبيبي؟ قال له علشان ماما دايما بتحكي لنا ان احنا مصاريفنا بقت كتير، وان انا قلت ان انا ابيع التليفون علشان اساعدك بتمنه. فمامته بتنهار من العياط وبتقول له لا يا يوسف، انا بقولك كده مش عشان خاطر يا حبيبي تبيع التليفون، مش ده قصدي خالص. بعد كده نهى بتبقى لسه مع جوزها سامح اللي ما قالتلوش ان هي حامل، وبتحاول تفكر وتدور على طريقة تقوله بيها. واول ما بيبدأ كده يتكلم معاها ويقول لها ايه الجمال ده كله، بتقول له اه انت كده الغزالة رايقة. طيب بتقعد كده كل شوية تبقى عمالة مترددة ان هي تقوله ازاي، ولكن برضه مش بتعرف تقوله خالص. بعد كده شروق بتقعد مع شريف وهي بتلوم نفسها على اللي حصل ده، وبتقوله ان هي ما كانتش متخيلة ان ممكن يوسف يعمل كده. وشريف طبعا بيقول لها ان هو جايب حنية القلب ديت منك انتي، ولكن بتستغرب من ان شريف فجأة بيقول لها ان هو نازل رايح يشوف واحد صاحبه تعبان. وتاني يوم وشريف رايح الشغل بيركب معاه واحد وبيكون رايح برضه معاه مصلحة الضرايب، وبيقعد يتكلم معاه ويقول له قد ايه ان هو شاطر وعارف يرتب ورقه كويس جدا علشان لما يروح الضرايب يعرف ازاي يزوغ منهم. وشريف طبعا بيبقى عمال يسمع منه ويقول له يا سلام اه تمام ماشي، وبيعرف كل المعلومات ديت منه. وفجأة لما بيروح الشغل بيلاقي بعدها ان الراجل اللي كان راكب معاه وقال له ان هو هيستنصح على الضرايب ويعرف يزوغ منهم جاله. وساعتها قال له يا استاذ لو سمحت بعد اذنك تجيبي الورقه المظبوط علشان ما يحصلكش مشكله. وقتها بيقول له طب استنى طب اديني فرصه ان انا افهمك. بيقول له لا ولا فرصه ولا حاجه، انا فاهم كويس قوي كل اللي انت عايز تقوله. اما بقى نهى بتروح لامها وبتقول لها يا ماما انا حامل. فبتقول لها ليه كده يا بنتي؟ هو انتوا مش متفقين انتي وجوزك ان مفيش عيال تاني؟ فبتقول لها اه يا ماما بس اللي حصل غصب عني. فماما بتقول لها طب وانتي قلتي لجوزك ولا لسه؟ قالت لها لا لسه. اما سليم بقى اللي بيجيب جلادات كتير قوي علشان يجلد الكراسات بتاعته، فجده بيستغرب جدا بيقول له ان احنا زمان كنا بنجيب فرخ ورق كده كبير لونه اصفر، وكنا ده بنجلد منه كل الكشاكيل بتاعتنا، وكان الفرق واحد بس هو التيكت اللي بيتكتب عليه الاسم والمادة واسم المدرسة. اما بقى مامة زياد فبتكون مسؤولة الشؤون القانونية في شركة، وبعدين بيجي لها واحد بيقول لها ان هو للأسف الفلوس اللي هيدفعها ديت هتكون اخر فلوس معاه. فبتقول له خلاص براحتك، لو ما دفعتش ورقك كله دلوقتي هيتحول للشؤون القانونية. والراجل فعلا بيكون باين عليه ان هو ظروفه وحشة جدا ودي اخر فلوس معاه، ولكن وهو قاعد معاها بتكلم اخوها وبتقول له ان انت لو ما حطيتليش الفلوس بتاعتي في حسابي فانا مش هراعي الاخوة زي ما انت ما راعيتش ربنا واديتني حقي. وقتها الراجل بيدفع الفلوس وهو ساكت. اما بقى تقى اللي بتكون جارة شريف وشروق ومامتها لسه متوفية، بتقابلها شروق بالصدفة وبتصمم ان هي لازم تتغدى معاهم. اما شريف بقى في الشغل مدحت بيجيب له ملف وبيديهوله، وبعدين شريف لما بيفتح الملف ده بيلاقي ان الارقام كلها اللي جوه الملف غلط. فبيقول له ايه ده، ايه الارقام دي؟ فمدحت بيقول له لا يا عم ما تبوظش الورق، واقول لك على فكرة الملف ده لسه ما خلصش، لما اخلص شغل فيها بقى اديهولك. اما بقى كريم اللي بيجيله بنوته حلوه قوي علشان تقدم لوظيفه السكرتيره بتاعته، تبدا تقول كل امكانياتها وان هي اول ميزه فيها ان هي مش مرتبطه وان هو هيرتاح معاها جدا، لانه ببساطه بعد كده هتعرف كل حاجه من قبل حتى ما يقولها. لدرجة ان هي اللي بتنهي الميتنج وتقول له خلاص انا هستنى منك ايميل. اما بقى شريف فبيقعد مع مراته بيقول لها مش ملاحظة ان لينا كانت قالت وقت اختفاء يوسف ان هو اتخطف؟ وكانت لسه هتقول حاجة بس لولا المكالمة اللي جات لنا قالت له اه واخدة بالي. فبيقول لها انا حاسس كده ان زي ما يكون في حاجة. بتقول له انا فعلا كل شوية ما ادخل عليهم الاقيهم بيسكتوا، بس قلت يمكن يكون في ما بينهم اسرار ولا حاجة. اما بقى سليم بيقعد مع جده وهو بيتفرج على ماتش في الدوري المصري، وبيبقى في الاول مش عاجبه، ولكن جده بيقول له على فكرة مامتك كلمتني وقالت لي ان انت اتصلت بيها
بس الغريبة إن هي قالت لي إن أنت كلمتها 12 بالليل، والمفروض في الوقت ده الموبايل بيكون معايا، فبيفضل سليم كده يتوه في الكلام ويقول له يمكن فرق توقيت ولا حاجة. أما بقى تقى ففعلا بتروح تتغدى مع شريف ومراته، وبيحاولوا إن هم يهونوا عليها علشان تبقى كويسة. لكن شريف ومراته في نفس الوقت بيكونوا واخدين بالهم قوي إن لينا ويوسف قاعدين على الأكل مش بياكلوا. ده غير إن هم بعد كده بيقولوا إن هم ملهمش نفس يكملوا أكل وبيسيبوا الأكل وبيقوموا. فشريف بيروح لهم وبيقرر إن هو يسألهم ويقول لهم انتم مخبيين عني ايه. اما نهى بقى اللي جوزها بيعزمها على العشاء بتقرر ان هي تقوله، ولكن بتحاول بكل الطرق، وكل مرة تيجي تقوله بيجيله تليفون شغل فيسيبها ويقوم يرد على التليفون، علشان فجأة بعد مكالمة يقول لها خبر ان الشركة ممكن تصفي، فبتقرر ان هي تسكت. اما بقى شريف لما بيعرف حوار ان في هاكر بيهدد يوسف، فبيبعت رسالة كأن هو يوسف وبيطلب منه ان هو يقابله في الشيخ زايد علشان يديله الفلوس كاش، وكتب في الاخر اسمه يوسف. ولكن بيتفاجئ ان الهاكر بعت له فيديو وهو مصوره في نفس الوقت وهو بيقول لولاده الخطة اللي ناوي يعملها.